السلام عليكم واهلا وسهلا ومرحبا بكم معايا اليوم فيديو جديد. اليوم الفيديو غادي يكون فيه وصفات وافكار، غادي نشارك معكم بزاف ديال الحوايج زويونين، والاهم غادي نشارك معكم وصفات للبرد اللي طلبوني عليهم بزاف ديال الاخوات. اول وصفه غادي نشارك معكم وصفه سهله وعن تجربه خاصه. غادي نحتاجوا فيها مكون واحد وهو النافع او اليانسون اللي كنقولوه باللغه العربيه. فجوج معالق كبار ديال النافع غادي نديروهم في قرعه ديال الماء، من الاحسن تكون ديال الزاج، وغادي نضيف عليهم الماء اللي يكون غليان. هاد الوصفه جربتها شخصيا، كنت مرضت بالبرد وبالخصوص شدني البرد في الحلق، وديك الكحبه اللي كتكون ناشفه ما كتبغيش تطلع لينا، فداومته كنديرو في القرعه وكنبقى نشربو على طول النهار. تقاد ليا يعني شربته كامل، كنعاود عاوتاني نفس العمليه. والنافع راه موجود في كل دار، يعني زوين بزاف. المنافع ديالو راه كيصلح للمعده، كيصلح للامعاء، الغازات، وكذلك كيصلح للناس اللي كيديروا الريجيم. فهكذا كنخليه، ما كنغليوش نهائيا، اي عشبه ما كنغليوهاش، من الاحسن نضيفوا ليها غير الماء سخون فكيطلق بوحديته. خليوه غير واحد 15 دقيقه على ما يدفى ويكون طلق وتشربوه. من الاحسن ما تضيفوا له لا سكر لا حتى حاجه، هو اصلا لوغو ديالو زوين. فصدقوني نفعاتني هاد الوصفه بزاف. الكحبه الناشفه كيطلع ليا ديك الكحبه وزوين بزاف. الوصفه الثانيه غادي نحتاجو فيها، هذه بالنسبه للناس اللي عندهم الحلاقم واللي عندهم التهاب في الحلق. معلقه صغيره ديال الحرق السوس، راه معروف، كنجيبوه مطحون ولا نحكوه ولا نطحنوه في الدار. معلقه صغيره ديال القرنفل، القرنفل حتى هو راه زوين بزاف في الالتهاب ديال الحلق. واحد 6 ديال الحبات ديال الهيل، او كيف كنقولوا حنا القعقله. ومعلقه صغيره ديال الزعتر. هاد المكونات كنظن كلهم كاينين في الدار، عكس العرق السوس هو اللي ما يكونش متواجد. فمكونات بساط. كنضيفوا لهم مع كاس كبير ديال الماء اللي يكون غليان. هو فاش غادي العناصر كلها غادي تطلق مع بعضياتها، يعني ما نحتاجوش اننا نغليوها. غادي نغطيه تقريبا 15 دقيقه وغادي نرجعوا له، غادي يكون دفى. وفي نفس الوقت طلق المواد كلها، طلقات لينا الفوائد ديالها. غادي نصفيوه من الاحسن. وهذاك الكاس ديال الماء غادي نبقاو غير نديرو غرغره، يعني نغرغرو، ما غاديش نشربوه نهائيا، غير نغرغرو على الحلق ديالنا. وصافي، يعني ما تشربوش نهائيا، لان راه القرنفل مجهد على المعده، معروف انه مجهد. فهذا هو المحلول. شوف كيفاش كيطلق، يعني ما نحتاج اننا نغليوه. هنا غادي ندوزو لواحد الفكرة وهاد الغونجمون هذا راه ديجا شاركته معاكم في فيديو اللي درت معكم جولة فيه في مرجان قبل رأس السنة. ما عرفتش هاد المنظمات واش كاينين ولا لا، ولكن بزاف د الاخوات راسلوني وخداوهم وعجبوهم. هذا هو الاهم، انني نشارك معكم شي حاجة اللي تعجبكم. ودابا غادي نبارطاجيها معكم مركبه، فهي فيها بزاف ديال الاستعمالات. انا غنديرها هنا في هذه القنيته هذه اللي ديجا شاركتها معكم. هاد الكوان اللي صايبته معكم صايبته بوحديتي دي اي واي، وصدق ليا غزال وعجبكم. شكرا لكم بزاف على تعليقكم الغزاله اللي خليتو ليا. فهنا غادي نبدا نمونطي فيها. شكون اللي بحالي ما كيحملش يمونطي شي حاجه، ولكن هذه صراحه سهله، ما فيهاش بزاف، غير الروايض وهادوك اللي كيتشدوا بهم في الجناب هادو. فصراحه زوينه، يعني كتستعملوها مثلا غونجمون الكوزينه، ديروا فيها لي بواط. تقدروا ديروها مثلا الخضره، ديروها للديسير. الخضره كنقصد مثلا بطاطا، البصله، الحاجه اللي ما كتحتاجش الثلاجه، او ديروها الديسير، او ديروها حتى في الحمام كغونجمون. صراحه زوينه. اللون الابيض كيتماشى مع اي بلاصه. اللون الابيض باس بارتو وزوينه والبلاستيك ديالها صحيح، هذا هو الاهم، انه صحيح، ماشي ماشي رقيق بزاف، بالعكس صحيح، غادي تصبر معاكم. والثمن ديالها راه كانوا دايرين فيها بروموسيون 99 درهم فاصله شي حاجه، المهم نقولوا 100 درهم. فزوينه الصراحه. ما عرفتش واش مازال في مرجان ولا لا، كون كان عندي اسباس مازال كنت غادي ناخذ منها لانها عمليه. ها هي كيفاش ركبتها، كيفاش جات وكبيره، يعني الشبيكه ديالها كل ايطاج كبيره صراحه.
تقدروا مازال ديروا فيها هادوك الشبيكات الصغار الا بغيتوا تفرقوا الحاجه. فانا غنوريكم شنو غادي ندير فيها. نفعاتني وجات في ديك البلاصه هي هذيك، بغيتو ديروها في ديك الجهه اولا ديروها بهذا الفاص هذا، يعني لكم الاختيار. انا غندير فيها الديسير لان الديسير كان عندي صراحه فيه مشكله كبيره. كل مره فين حاطاه انا ما كنديروش في الثلاجه نهائيا. هكذا الديسير اللي ما كيحتاجش الثلاجه ما كنديروش في الثلاجه، ما كنبغيش الحاجه تكون بارده. فصافي غادي ندير هنايا الديسير. هنا واخا الكاكي غتقولي الكاكي راه ديال الثلاجه، ولكن هذا راه باقي شاد فراسو، ماشي طيب، باقي قاصح. لافوكا حتى هي مهم، داكشي اللي كنلقاه انا ما يصلحش للثلاجه كنديرو فيها. والحاجه الا حليتيها مثلا الكاكي حليتي قسمتيها ولا هذا، راه ضروري غديري داك النص اللي تبقى ديريه في الثلاجه. صافي هكا جهات صراحه جات فنه وشدات داك القنيات اللي بقى خاوي. فهكذا اللي عندهم اسباس قليل، يعني ما عندهمش فين يديروا لي رونجمون هادو، يعني ما عندهمش لي بلاكار بزاف، كوزينه صغيره، فهادو كيصلاحوا وعمليين. هكذا ديروها في جوج ديال الجوايه. صراحه جاو زويونين. وهكا البنات اللي قالوا لي ركبيها معنا باش نشوفوها، ها هي البنات. نتمنى تكونوا كتشوفوا الفيديو. هكذا كتجي وتقدر تجي ديروا فيها اي حاجه وديروها حتى في الحمام. فرونجمون اللي هو براتيك بزاف بزاف. فهذا هو الشكل ديالها. صراحه جات زوينه. وهذيك القنيته اللي بقات مازال ناخذ هذيك اللي قلت لكم في الكري، صراحه لقيتهم غير في الابيض، الكري ما بقاوش بزاف. المهم تنلقاها ان شاء الله. هنا غادي نشارك معكم الغديوه ديالنا. درت ليهم بسيطلات صغار ديال الحوت، غادي نشاركها معكم بالطريقه ديالي، ما فيهاش بزاف ديال المقادير وبزاف ديال التعقيدات، وكتجيب بنينه. معلقه كبيره ديال الزبده مع 2 معالق حتى 3 كبار ديال الزيت. ضروري الزيت والزبده باش ما تحرقش لينا الزيت. وغادي نضيف تقريبا واحد 4 د الفصوص كبار حتى ل5 ديال الثومه. واحد 3 حتى ل4، المهم ربيطه صغيره ديال القزبر والمعدنوس. وغادي نضيف العطريه، معلقه صغيره من الخرقوم سكينجبير والتحميره، وربع معلقه صغيره ديال البزار. وغادي نضيف واحد 4 كاس ديال الماء. هذه معلقه صغيره ديال التوابل ديال السمك كيعطيوها واحد البنه زوينه. وغادي نضيف الاعشاب منسمه. صافي وليتو عارفيني انني كنعشق الاعشاب منسمه، ولكن كيعطيو واحد لوغو اللي هو زوين كيتواتى مع الحوت بزاف. هنا تقريبا واحد نص حامضه مصيره، خديت منها غير القشره. صافي وقطعتها رقيق. هنا غادي نضيف 4 كاس حتى لنص كاس ديال الماء باش طيب لكم العطريه. خاصها ضروري من الماء باش كتطلق كتجي زويونه. من بعد غادي نضيف تقريبا واحد 3 د المعالق كبار ديال الحامض. كيف كنعرفوا راه الحوت كيبغي الحامض، كيبغي ديك الحموضه كيبغيها بحال الدجاج. ولا بغيتو في هاد هنا ما درت لا صوجا لا هريسه. الصوجا انا ما كنديرهاش، بغيتو ديروها ضيفوها. هنايا شرموله ديالي كتجيب بنينه بلا هادشي كامل. تقدروا تزيدوا حتى معلقه صغيره ديال الهريسه على حسب الذوق ديالكم. هنا غادي نقص الشرموله لان هذه فاش غادي تشرمل ليا الحوت. عندي هنا تقريبا 4 ديال الكالامار. غادي نشحرها في هاد الشرموله، نشحرو في هاد الشرموله مزيان كيتشرب مزيان وكيجي بنين. عندي الكالامار وعندي 4 ديال الكروفيت، وعندي الحوت الابيض. خديت انا البانغا واحد 3 ديال الطراف ديال البانغا، هي كتكون كونجولي. يعني نتوما ديروا اللي متوفر عندكم. مهم الحوت ابيض فيلي يا ميرلون يا اللي عندكم سيبيا ولا اللي كان. فهو هذا هو هادشي باش غادي نعمر البسيطلات. ما غاديش ندير الفطر المعلب، ما كيبغيوش ليا، ما غاديش نضيفو. وكتجي صراحه غزاله غير بهادو كتجي بنينه بزاف. هنا غادي نضيف شويه ديال الزيت، وغادي نضيف الطريفات ديال البانكا اللي شرملتهم بهذيك نفس ديك الشرموله. صافي وغادي نقليهم بحال هكا. ما بغيتهمش يتفرتوا ليا مع البانكا شويه سونسيبل.
غنخليهم هكذا صاينين حتى تنخلطهم مع الفيرميسيل. عاد غادي نحلهم واحد شويه. هنا غادي نضيف الشرموله كامله اللي تبقات ليا، غادي نضيفها على الفيرميسيل وغادي حتى هي غادي نشحرها. هنا الا عندكم زيتون خضر بلا عظم، تاخذوا واحد الكميه وطحنوها في الهاشواغ. ماشي تقطعوها رقيق، من الاحسن طحنوها شويه في الهاشواغ وتضيفوها مع الفيرميسيل. كيعطي واحد لوغو زوين، انا ما توفرليش. صافي هنا غادي نخليها كتشحر واحد شويه ونضيف عليها الحوت بهذيك الشرموله ديالو، ديك الزويته اللي طلق وكلشي. صافي ونخليهم مازال فوق البوطه باش كيتشحروا كلشي كياخد من شي كيجيو بنان. صافي هنا غادي نحيدها وغادي نخليها تبرد تماما. هنا الورقه غادي نوريكم، ما غاديش ندير ميني بسيطلات، ولكن بسيطلات شويه كبيرين شي شويه. الزيت اللي تبقات ليا او اللي صفيت فيها الشرموله هي اللي دهنت بها الورقه. الورقه عندي كبيره قسمتها على جوج، وشتو الزلافه راه ورقه اللي درت فيها. ما بغيتش ندير فساخ اللي هو، بغيت بسيطلات صغار وفي نفس الوقت موين يكونوا موين صغار موين. مهم انا صافي غادي ندير وغادي نجمعهم بالبيض، ما ندير لا زبده لا والو. صراحه سمحوا لي تقطع ليا تطفالت ليا الكاميرا، ما وريتكمش اللويا كيجيو هكذا بحال شكل وريضه. المره الجايه ان شاء الله ونشاركها معاكم. ودرت هكذا ميني هذا بريوات وصافي، وغادي نرافقها مع سلطه العجيبه ديالنا اللي كتحمق الخس والخيار ومطيشه. وهنا ها هما كيفاش جاو. صراحه جاو خطيرين تقدروا تعتمدوهم حتى في البوفي دانيفرسير او لا هكذا بلاطو بريستيج هكذا الصالي. صراحه كيجيو زوينين، وكيف شفتوا راهم ماشي صغار بزاف، وهما مديكورين راسهم يعني ما ضفت لهم انا حتى شي حاجه. تقدروا ديروا فروماج من الفوق ولا كروفيت من الفوق ولا. مهم هذيك الوريده جات زوينه. شوفوا تقرميشه ما دهنتهم لا بالزبده لا والو، غير شويه ديال الزيت وصافي. المهم هذا كيكون هو الطبق النهائي، وهذا هو الفيديو ديالنا. كنتمنى يعجبكم، واللي اول مره كتشاهد القناه ما تنسانيش اختي من الاشتراك ومن الدعم ديالكم، وبارطاجيو الفيديو الى عجبكم. وشكرا لكم بزاف ومع السلامه.